انهيار كبير وضخم جدا في أسعار الدواجن اليوم، اتعرف عليه الآن. انخفضت أسعار الدواجن البيضاء اليوم بشكل كبير جدا أمام اللحوم الحمراء، وتنخفض يوميا بعد بعد عودة عيد الأضحى، عيد الفطر المبارك، وقبول عيد الأضحى المبارك فاضل عليه أيام قليلة جدا، وتنهار أسعار الدواجن البيضاء يوما بعد يوم وترجع زي الأول وأكتر. وانخفضت أسعار الدواجن البيضاء في بورصة الدواجن البيضاء اليوم، لتسجل 30 جنيها خلال هذه الفترة الحالية، وتسجل الفراخ الصاصو، اللحوم الفراخ الصاصو اليوم 35 جنيها، والفراخ البلدي 37 جنيها. وسجلت البط الأسكوفي اليوم 40 جنيها، والبط السوداني 49 جنيها. وقد سجل البط البغالي اليوم 39 جنيها، والبط البيورة 34 جنيها، والبط الفرنساوي 30 جنيها. وقد سجل الفراخ الأمهات 28 جنيها للفراخ البيضاء. أما الفراخ الصاصو الأمهات تسجل 29 جنيها. وسجلت كرتونة البيض الأبيض اليوم 50 جنيها، وسجلت كرتونة البيض الأحمر اليوم 54 و 56 جنيها. وسجلت أيضا كرتونة البيض البلدي 60 ل 63 جنيها. وسجل الحمامة والسمانة اليوم 60 جنيها. وسجل أيضا أسعار الرومي اليوم 60 جنيها. وسجلت أسعار الأرانب اليوم 51 جنيها. وكما سجلت أسعار الكتاكيت البيضاء الصغيرة 8 إلى 9 جنيهات. وسجلت الفراخ الصاصو 6 ل 7 جنيهات. وكما سجلت الفراخ البلدي 5 و5.5 جنيها. أعزائي متابعين قناتنا الكرام، أشكركم على حسن استماعكم، ولكم مني كل التحية والتقدير. دمتم في رعاية الله وأمنه، والسلام عليكم.